والضغط الذي جاء على الحكومة الفلسطينية التي شكلت برئاسة إسماعيل هنية كان بسبب أن حماس حركة مقاومة تواجه إسرائيل، وهذا المنظر غير موجود في مصر، فالاستشهاد به قياس خاطئ. في تكوين الإخوان للحزب سمعنا أو رأينا إن في 93 واحد من الإخوة الأقباط مشارك، ده غير الدكتور حبيب كنائب رئيس الحزب. أول امبارح يعني 3 أيام سمعنا كلام على الفضائيات إن يعني دول عملاء للإخوان، يعني والإخوان اللي يعني مربينهم عشان كده هم يجيبوا معاهم في الحزب، وإن دي عملية دبلوماسية. يعني برضه نجيب ساويرس لما يكون حزب هياخد برضه مجموعة من المسلمين معاه عشان أولا المقارنة بين نجيب ساويرس وبين الإخوان لا يصح. لماذا؟ نجيب ساويرس جديد على الساحة وفرد غني يمتلك إمكانات، هو رجل أعمال ناجح الإخوان حركة شعبية في المجتمع منذ أكثر من 83 سنة، فالمقارنة غير واردة. ثانيا أن الأقباط الذين في حزب الإخوان المسلمين الحرية والعدالة إذا شعروا أن لهم جميع الحقوق التي للمسلمين سيزداد عددهم، ولا يكفي أن يكون الدكتور رفيع حبيب نائب الحزب، إنما هل يسمح له ولغيره أن يبقى رئيس حزب في المستقبل، وإنه لو الحزب نجح هو يحكم مصر، ولا ما يسمحش؟ كان عند الإخوان إشكالية سابقة في البرنامج التمهيدي الدراسة المسودة اللي وضعت سنة 2007. أنا تخلصوا من جزء منها، يجب أن يتخلصوا تماما من هذا، بل إننا أقول أن العقل الذي وضع هذا في برنامج 2007 لا يعرف السياسة ولا يصح أنه يمثل الإخوان المسلمين في الناحية السياسية. ربما كتاب فقهي يكون له يعطي والتربية، أما في الناحية السياسية فهذا رأي خاطئ ضار بالإخوان قبل غيره. فالاستعانة بالأقباط في الحزب أو أن الحزب يكون لي ولكل مصري هذا هو الشعار، ولا ينبغي أن يحدد الإخوان عدد أو نسبة الأقباط في الحزب أو غيره، إنما يجب أن الحزب من يصلح للحزب يأتي إذا كان مصريا، من لا يصلح للحزب لا يأتي، واختيارات تقوم على من يستطيع أن يثري الحياة السياسية في مصر وفي العالم، وأن يفهم الوطن، وأن يعمل على تنمية مصر مستقبلا. هذا الذي يجب أن نسعى إليه. من ضمن القضايا دائما يعني الاشكالات المرتبطة بمشكلة الأقباط مشكلة المرأة. يعني الإخوان يعني قديم الأزل عندهم مشكلتين أساسيتين، الأقباط والمرأة. فدلوقتي يعني شايفين إن يعني الأقباط يعني الدنيا بدأت تمشي شوية، فهل سنرى في المستقبل ان تمثيل يعني المرأة في يعني مجالس الشورى في مكتب الارشاد؟ النظرة الدونية للمرأة غير قائمة في الإسلام، ولا أحسب أنها يجب أن تقوم طبعا في الإخوان. وأنا أذكر أمرين، أن الإمام البنا رحمة الله تعالى عليه كان يقول أن المجتمع له جناحان، جناح المرأة وجناح الرجل، ولا يستطيع أن يطير بجناح واحد. والرسول صلى الله عليه وسلم قبل البنا وقبل غيره من العلماء يقول النساء شقائق الرجال، والقرآن يقول ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف.
ونحن عندما كنت عضوا في مكتب الإرشاد في السبعينات وفي مجلس الشورى تم وضع مذكرة وقرار بشأن المرأة، وأن لا أن تتبوأ أي منصب في الإخوان دون الولايات العظمى. وبشأن الولاية العظمى أنا أقول أن الولاية العظمى حسب بعض الآراء الفقهية وحسب ما أنا مقتنع به هي الولاية التي في الأمة، وليست ولاية في قطر من الأقطار. لماذا؟ لأن مصر جمهورية وقطر بناء على اتفاقية سايكس-بيكو، والبحرين وقطر والإمارات والسعودية وليبيا، هذه تقسيمات سايكس-بيكو 1916. ولذلك أنا أقول أن الحكام في العالم العربي اليوم هم حراس سايكس-بيكو. وأناشد شباب الثورة في مصر أن يعقد اتفاقات مع شباب الثورات الأخرى، وخاصة بعدما تنجح وتكون الخطوة التالية للشباب على المستوى العربي، المستوى العربي القومي، أن يتفق هذا الشباب بأجمعهم من شتى الأقطار ويحددوا يوما ويخرجوا بالملايين إلى الحدود وينادوا الثورة أو الشعوب تريد إسقاط الحدود الجغرافية، كما قالت الشعب يريد إسقاط النظام، فالشعوب تريد إسقاط الحدود الجغرافية حتى تتكون الولاية العامة ويكون عندنا أمة واحدة كما يحثنا القرآن الكريم: إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. وهذه نظرية الإمام البنا في ضرورة توحيد الأمة وانتشار الدعوة. ولماذا لا نكون مثل الولايات المتحدة الأمريكية؟ الولايات المتحدة الأمريكية تركب الطائرة من بوسطن في الشرق إلى لوس أنجلوس في الغرب 6 ساعات، الطائرة من قطر إلى البحرين 10 دقائق. لماذا لا نكون مثل الولايات المتحدة الأمريكية؟ أو يعني أي قطر عربي من المغرب أو من يعني جزر القمر إلى الإمارات. أيوة، لماذا لا نكون مثل الولايات المتحدة الأمريكية؟ لنا ولايات متعددة ثم قيادة واحدة مثل القيادة الأمريكية. لماذا؟ هنعيد الذعر خلاف الإسلامية هذا تخلف، ولا ينبغي أن نقبل قضية الذعر والفزع مرة أخرى. قبل أن نختم يعني دي كلمة لمنتدى شباب الإخوان. أقول لإخوان الشباب: أنتم ثمرة جهد طويل وتربية عميقة، وأميز ما فيكم هذه التنمية التي ينبغي أن تكون أثمرت فيكم الفهم الشامل للإسلام والسلوك الرباني في الإسلام والإيمان بالعالمية، عالمية الدعوة ووسطية الدعوة كذلك. ولكم مستقبل كبير في رسم المستقبل ليس في مصر وحدها، بل بالتعاون مع الآخرين من أمثالكم في الأمة. وإذا كان العرب والأحزاب الأخرى قد قبلت فكرة القومية العربية، فلماذا لا يقبلون فكرة القومية الإسلامية؟
وهي أوسع وأشمل، وتحقق الوطنية وتحقق القومية العربية ثم الإسلامية، الفكرة الإسلامية. عليكم واجب كبير، ولكن عليكم أن تصبروا وتلتزموا بالمنهج، وأن يكون التكوين النفسي والروحي والجسدي والعقلي تكوينا واسعا شاملا قويا متينا، وأن نكون كالبنيان المرصوص. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. الوحدة والشورى، اجتمعوا على الوحدة والشورى والسمع والطاعة المبصرة في المعروف، ولا سمع ولا طاعة في المنكر وفي غير المعروف. السمع والطاعة في المنشط والمكره، في المعروف، في المعروف، في الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. والله المستعان، وتحية لكم. في الختام لا يسعنا إلا أن نشكر فضيلة الأستاذ الدكتور كمال الهلباوي، عضو مكتب الإرشاد السابق وقيادي جماعة الإخوان المسلمين. ولكم مشاهدينا الكرام خالص الشكر والتقدير، وإلى أن نلقاكم في حلقات أخرى إن شاء الله. لكم تحيات فريق الإعداد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.